السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو اخر من هوب اكاديمي. دونك في هذا الفيديو هذه ان شاء الله غادي نكملوا الكونكور ديال ليزان واللي باقا فيه الباج 3 اوف كورس. دونك مع ليكزيرسيس 12. ليكزيرسيس 12 l'équation ln de x plus 4 plus ln de x moins 2 égale à ln de 2x plus 1. N'admet pas de solution, admet exactement une solution, admet exactement une solution négative, admet exactement deux solutions. المهم يعني المطلوب منا هو نحلو ديك المعادلة. وبالتالي عندنا ln de x plus 4 plus ln de x moins 2 égale à ln de x de 2x plus 1. فوالا دونك ندخلو ليكسبو المهم هاد الين ديال ا زائد الين د بي هي الين د ا في بي. دونك هادي تعطينا فاش ندخلو ليكسبو غتبقى لنا هي اكس زائد 4 فوا اكس ناقص 2 ايكالا 2x بلس 4 بلس 1. امبليك كوا امبليك هادي تعطينا هي اكس او كاري اكس او كاري بلس 4x moins 2x moins 2x moins 8 égale à 2x plus 1. دونك عندنا هادو غادي يعطينا 2x مع 2x غتمشي غتبقى لنا هي x au carré moins 9 égale à 0 implique que x égale à 3 ou x égale à moins 3. Donc c'est ça ديال la solution. Donc هدا جوج ديال لي solutions. Donc عندنا D ou bien admet exactement deux solutions. دابا غادي نمشيو للسؤال 13. في لا كيسيون 13 عطينا واحد دوز انتغرال اي ان و جي دو ان. اول حاجه خصك تلاحظ في هاد لي دوز انتغرال هو كاينه ليكسبو مع السينوس. فاش كتكون ليكسبو مع السينوس الا درنا مكامله بالاجزاء كنعاودو نطيحو في الكوسينوس. دونك غادي نعاودو نطيحو في جي دو ان. وإلا درنا عاوتاني مكامله للجي دو ان كنطيحو في اي ان. المهم يعني they are related. مزيان. دونك شنو غنديرو؟ غنمشيو نحسبو ديال جي دو ان بسميتو بانتيغراسيون بار بارتي. دونك عندنا الانتيغرال من 0 حتى بي سور 2 ديال ليكسبونونسيال ديال ناقص ان اكس كوسينوس اكس دي دو اكس تيغال اكو يتيغال عند كذا عند كذا غادي نحطوه هو في بريم وهذا غنحطوه هو اي. اش غتولي لنا؟ تولي لنا هي او ديال ناقص ان اكس. هنايا تعطينا الكوسينوس الاصليه ديالها هي السينوس. دونك السينوس دو اكس من 0 بي سور 2 موان l'intégral من 0 بي سور 2 ديال في فوا ديال في فوا او بريم. دونك تولي لنا زائد هذيك الان غادي تهبط تبقى لنا ليكسبونونسيال ديال ناقص ان اكس وهنايا تبقى لنا هي سينوس دو اكس دي دو اكس. دونك هذا هو جي دو ان ايكال كوا هذا شحال يعطينا؟ الا هبطنا بي سور 2 غتعطينا او ديال ناقص ان بي سور 2 هذا زائد ان وهذه هي اي دو ان. امبليك كوا امبليك ان جي دو ان ناقص ان اي دو ان est égal à l'exponentielle ديال ناقص n fois pi sur 2. فوالا دونك الجواب الصحيح هو سي. سي اللي تيقول فيه جي دو ان ناقص ان اي دو ان est égal à او ديال ناقص n pi sur 2. دابا ندوزو السؤال اللي موراه. السؤال اللي موراه عندك عطاونا واحد الداله قسموها على جوج. من بعد كاع الداله هادي واش كونتينيو سور ار؟ من طبيعه الحال لا، غير درنا ليها برولونجابل بار كونتينيوتي او بيان ما يسمى بالمكامله بالاجزاء. عندنا
المهم هي ماشي كونتيني، دونك هذا مشى. قالك واش امبير، دونك عندنا اف ديال ناقص اكس ما غاديش تعطينا اف دو اكس، دونك سي با امبير. هنايا ما عرفناش ديريفابل او بوان ناقص واحد و واحد هي اصلا ما معرفاش، و دونك غير درنا لها برولونجابل باغ كونتينيتي، يعني غير عطينا لها هذوك صور من عندنا وصافي. دونك ماشي ديريفابل، كتبقى لنا سميتو شوا واحد. ولكن باش نتاكدوا غادي نحسبوا عندنا الا كانت اكس كتخالف زيرو، دونك غنخدموا بهاد ليكسبرسيون هادي. دونك كتولي لنا اكس فوا ليكسبونونسيال ديال جوج اكس على اكس كاري موان زان ضرب واحد على اكس دي ضرب واحد على اكس فوا ليكسبونونسيال ديال جوج على اكس على واحد على اكس كاري موان زان ايكالا هاد اكس هادي مع اكس تمشي، ليكسبونونسيال كيجمع لنا لي تيرم، دونك غتولي لنا هي ليكسبونونسيال ديال جوج اكس على اكس كاري موان زان زائد هنايا تبقى لنا هي جوج اكس ضرب مقلوب الكسر الثاني اللي غادي يعطينا هو اكس كاري على واحد ناقص اكس كاري كتساوي لنا هو ليكسبونونسيال ديال جوج اكس. دونك عندنا جوج اكس اكس كاري غتمشي لنا اكس مع اكس تبقى لنا جوج، كتولي لنا هنايا جوج اكس على اكس كاري موان زان. هنايا باش نردو هنا اكس كاري موان زان غندير واحد الناقص، غتمشي لنا اكس مع اكس تبقى لنا جوج اكس على اكس كاري موان زان، وهذه هي ليكسبونونسيال ديال زيرو واللي كتساوي لنا واحد. دونك لا كيسيون خرجت، يعني الشوا بي. بالنسبه لا ليميت سهله، يعني اول حاجه غادي نشوفوا غادي نحسبوا لا ليميت واحد بلس ماهيش نلقاوها موان لانفيني. المهم لا ليميت سهله صراحه ديال هادي، ولكن ملي كنجيو لهنا كنشوفوا بلوز او موان لانفيني عندنا لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني بلوز او موان لانفيني ديال جوج اكس على اكس او كاري موان زان غتعطينا زيرو. دونك دائما تعطينا زيرو، ملي غنقسموا على اكس تمشي لنا هاد الاكس هادي وغتبقى لنا غير ليكسبونونسيال زيرو، دونك ليكسبونونسيال زيرو هي واحد، وبالتالي هذا هو الشوا دي، يعني بلا ما نديرو فيه لا كالكول حتى شي حاجه. من بعد شنو عندنا كنت تقول لك القاعده ملي تلقى ليميت في بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس كتعطينا واحد العدد ا، فالمعادله ديال داك المقارب هي ا اكس بلس بي. عندنا في هذه الحاله هو واحد، عندنا هو واحد، دونك ما يمكنش يكون هذا حيت هنايا هنايا هو موان زان، كما انه ما يمكنش يكون هذا، دونك بقاو لنا جوج ديال لي شو. دابا غادي نشوف عندنا لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف ديال ا اكس ديال اف دو اكس عفوا ناقص ا اكس واللي هو ناقص اكس في هذه الحاله شحال كتساوي لنا؟ هي لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اكس عامل ليكسبونونسيال ديال ليكسبونونسيال ديال جوج اكس على اكس كاري موان زان موان زان. دونك هادي في بلس لانفيني كتعطينا واحد، سي كتعطينا واحد ناقص واحد، دونك عندنا شكل غير محدد فورم انديتيرمين. دونك شنو غادي نديرو في هاد الحاله هادي؟ شنو نطلب منا هو اننا نحيدو هاد لا فورم انديتيرمين، وبالتالي شنو غادي تولي عندنا ليكسبونونسيال ديال شي حاجه غادي للزيرو، فغادي نديرو ديفلوبمون ليميت ليكسبونونسيال ديال شي حاجه غادي للزيرو هي ديك الحاجه زائد واحد، وبالتالي غادي تولي لنا هاد لا ليميت هي لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال هاديك اكس غتبقى غنضربوها في جوج اكس على اكس كاري موان زان. علاش؟ حيت ليكسبونونسيال ديال اكس لما داكشي اللي كيكون وسط ليكسبونونسيال غادي للزيرو هي اكس زائد واحد، وبالتالي داك الواحد غيمشي مع ناقص واحد وغتبقى لنا غير اكس. دونك هادي كتساوي لنا هي لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني، المهم لما مازال ما تفرجتيش في لي زاسيوس تفرج فيهم، ديال جوج اكس كاري على اكس كاري موان زان. دونك هاد لا ليميت هادي كتساوي لنا هي جوج، وبالتالي عندنا
معادلة المقارب هي AX Y كتساوي لنا هي X بلس 2 واللي هي هادي. دابا ندوزو لا كيسيون 15. كيسيون 15 شنو كتقول لنا؟ لا كيسيون 15 فيها غير بروبابيليتي. لي بروبابيليتي فيها دي نوسيون ديال داكشي اللي قرينا فيها لي نوسيون ديال داكشي اللي قرينا في الباك. المهم زعما ما فيهاش دي زاسيس ولا شي حاجه. المهم قالك اون بيس دو موني اي telle que la probabilité d'obtenir face à est égale à 1 sur 3, on lance 6 fois de suite cette pièce. Donc شنو عندنا البروبابيليتي او موان باش نلقاو فاس وحده يعني كبر من او يساوي لنا واحد. شنو غنردوه؟ هي واحد ناقص بروبابيليتي ديال اكس صغر من واحد. وشنو هي هاد اكس صغر من واحد؟ هي بروبابيليتي باش ما نلقاو حتى شي يعني ما يكون عندنا شي احتمال. دونك هي واحد ناقص بي ديال اكس ايكالا زيرو. دونك هي واحد ناقص والبروبابيليتي ديال اكس ايكالا زيرو هي واحد على ثلاثة. هي واحد ناقص واحد على ثلاثة. واحد ناقص واحد على ثلاثة تعطينا هي جوج على ثلاثة. وعدد أس عدد المرات اللي لونسينا فيها. دونك اون لونس 6 فوا دونك تعطينا 6. وإلا حسبتيها بالتالي غادي تعطيك هي 664 على 729. دونك سي سا لا بروبابيليتي. اذا سالينا الكونكور ديال ليزام. كما تشوفوا فالمات صعيب صراحه، ماشي مسألة صعيب هو انه زعما فيه دي نوسيون هاربين ولا شي حاجه، وانما تيحطوا لك لي تروك بزاف. دونك خصك ترد البال لو بلو بوسيبل. كما انه لي فوت كالكول ضروري غادي تكون درتي شي وحده، وكنتمنى انني ما نكون درت حتى شي فوت كالكول هنايا. الفيزيك كذلك شي تحت صعيب تيحطوا فيه دي نوسيون ماشي ديال الباك، يعني شي حاجه ديال سوبيريور. احسن الناس ديال سوبيريور ما ضابطينش اصلا داكشي، صوف الناس اللي دايرين لافاك ديال الفيزيك ولا شي حاجه. لونغلي وكذلك فيه دي تروك بزاف يعني عامق قوال. دونك رد بالك وكنتمنى التوفيق للجميع.